يعني قبل ما غندير الفاكسين يعطوني بعدا الوراق باش تجيني ديك الورقه بعدا ملي غنفاكسيني، ولا كومين كتصيفط هادشي اللي سمعت بان خصها تصيفط الورقه للدار باش يعلموك. وانا كيفاش لا كومين باش عرفاني، فهمتي؟ يعني ضروري خاص تكون عندي كارت دي سيجور باش تجي لي ديك الورقه للدار، وديك الساعه عاد باش نقدر نفاكسيني. ما دابا ما نفاكسينيش، واخا انا كبيره في السن ما غنفاكسينيش، واخا نموت دابا ما كيهمنيش دابا لي فاكسان. حنا هنا دابا عرفتي شحال من يوم حنا هنا، تقريبا راه 95 يوم حنا، وي 97 يوم وحنا هنا مكرفسين. 97 ما ساهلاش، ما ساهلاش. حتى واحد ما كيجي يطلع علينا تعد سميتو. حنا راه حقاش هنا راه ماشي الناس اللي جايين اللي ما عندهم لا دار لا والو، حنا راه عندنا الدار ديالنا، عندنا كنخلصوا كلشي بحال يعني بحال الانسان عنده الوراق ديالو. يعني لي طاكس كنمشيو حتى حنا تنتقداو بحال الناس. حاجه وحده اللي ما عندناش الكونجي، وما عندناش لي فيت، وما عندناش ورقه باش كنتسالوا بحال عباد الله، سيتو. انا شخصيا كنقول ما غنتفاكسن الا ما تعطى لي الاقامه. وانا عايش في اومينيو في وسط الاخوان ديال المهاجرين غير الشرعيين، هما يعني ما قابلينش نهائيا تلقيح في هذه الوضعيه اللي هما عندهم مشكل ادمنستراتيف. كيقولوا باش حنا نتفاكسيناو يعطيو لنا الوراق بحال الدول الاوروبيه الاخرى، بحال البرتغال، بحال ايطاليا. البرتغال كان شويه وان كان تومبورير. في ايطاليا كاين لي بروسيدور ديال التسويه. وفي سويسرا السنه الماضيه وما قبل الماضيه كانت تماك التسويه حوالي 2890. وايضا في هولندا اللي هي معروفه انها فيهاش هذا الجو ديال انها عطات ما يسمى بكيندر باردون، عطات الاطفال المولودين في هولندا العائله ديالهم. وكانت التسويه ايضا في ايرلندا. والاكثر من ذلك التسويه اللي غتكون في الولايات المتحده الامريكيه. انا بحالي بحال اختي اللي هضرات، حتى انا ما نقدرش ندير الفاكسان، ما عنديش الوراق، بل انا ما معروفاش. انا عندي 21 عام هنا ما عارف لحد، وتعذبنا 21 عام في بلجيكا. 21 عام وانا في بلجيكا. انا عندي الولد ولدته هنايا عنده 15 عام دابا، ما عنده حتى ورقه، ومنير معصب ليا بزاف على ودت هذا الشيء، على ودت الورق. ما راضيش كاع بصحابو ديال يكون كيقرا. 15 سنه عنده 15 عام وانا عندي 21 عام هنا. ولدت الولد هنايا، زايد هنا ولد هنا. علاش ما يعطيوش اوراقه؟ علاش مخلي له معقد عليا هكا؟ كنت يقيد اثنين مع بوحده وتيتعصب عليا بوحده. ورق حنا كنا هنا خوت بغينا ورق، كنا هنا مجموعين على وديت الوراق. راه كل واحد عنده 20 عام، عنده 15 عام، اللي عنده 13 عام، اللي عنده 7 سنين، اللي عنده 8 سنين، اللي سامح بوالديه، اللي سامح بولادو. انا عندي جوج ولاد اخرين في المغرب. ولدي صغير خليته عنده 6 سنين، عنده دابا 26 عام، ما شفتوش وكره لي حتى هو، باش حيت ما تنشوفو ما تمشي عنده. احنا كنا خوت، كنا حنا بغينا الورق، كنا حتى واحد ما يدير الفاكسه. Je suis parmi les occupants de l'église de Béguinage. C'est une église qui date depuis le 30 janvier 2021. C'est une occupation politique parce que la plupart des sans-papiers qui sont dedans, ce sont des travailleurs. Ils ont leur logement. Ce ne sont pas des sans-abri ou des SDF. Non, ce sont des travailleurs qui contribuent à la société. Il y a des gens qui sont ici depuis 5 ans, 10 ans, 15 ans, 20 ans, avec des enfants qui sont scolarisés et qui sont nés et scolarisés ici. Par contre, vous avez la situation des sans-papiers a eu pas mal de soucis depuis le début du Covid-19. La plupart des sans-papiers, ils ont perdu leur travail, leurs revenus. Donc un sans-papier, il a juste deux solutions, soit de payer de quoi se nourrir, soit de payer le loyer. Et ça, c'est une problématique. C'est pour cela que les sans-papiers, ils ont fait des actions sur le terrain. On était reçus par des cabinets ministériels, mais malheureusement, toujours pas de résultat. Certes qu'au début, il n'y avait pas de gouvernement, mais après la coalition de la Vivaldi, on a dit que c'est possible qu'il y aurait quelque chose. Mais le secrétaire d'État de l'Asile, toujours, il dit comment dirais-je, c'est une régularisation cas par cas. Et ça, certes, oui, cas par cas, mais la problématique qu'on a actuellement, que c'est flou. L'article 9 bis actuel, elle est floue. Même si tu as introduit un dossier, tu as un pourcentage de 3 à 4% grand maximum pour avoir un résultat positif. Là, ça c'est de 1. De 2, au début, on a eu un problème par rapport au dépistage. Parce que je connais moi-même des sans-papiers qui m'ont contacté, bon,
que je les connais, ils m'ont dit comme quoi qu'ils ont été déplacés aux hôpitaux là ici en Belgique, mais malheureusement ils n'avaient pas la possibilité d'être revisités. Après, maintenant, il y a cette possibilité. Mais la problématique actuellement, est-ce que les sans-papiers ils vont être vaccinés, oui ou non? Je ne sais pas, parce que je connais des sans-papiers qui disent tant que j'ai pas eu mes papiers, je peux pas être vacciné, parce que je veux être comme un citoyen belge, puisque je contribue à la société, c'est de recevoir la lettre directement de la commune chez moi à la maison, et après je peux me déplacer pour être vacciné comme n'importe qui citoyen. اوكي. اليوم عندنا في الكنيسة باش دخلنا لها 3 شهور أسبوعيا. السؤال ديالك اللي كان مطروح على كورونا هي من الأسباب اللي خلات بزاف الناس يوصلوا لهذه الكنيسة، لأن تعذبوا بزاف كورونا. الناس ما بقاوش كيلقاو الخدمه، واخا كانوا كيخدموا يعني كانت حياتهم ماده بالمرض وباش يعاديو وليداتهم واللونطوراج ديالهم. وبالنسبه للفاكسان يكون على يقين، يعني هذا كل شيء متفق على نفس الفكره، حتى واحد ما غادي يتفاكسينا، لان الا كانت الدوله البلجيكيه خايفه على الناس ديالو، خايفه انا نعاديوهم، خاصها تخاف علينا حنايا. حتى حنايا بغينا نديروا الفاكسان ولكن بطريقه قانونيه، حتى حنايا نتوصلوا بالاوراق كيف ما توصلوا بهم كاع الناس اللي ساكنين على الارض البلجيكيه، يجي من لا كومون اعترفوا بينا. حتى حنايا ما كنطالبوش بشي حاجه مستحيله، مادام اننا جالسين في هذا البلاد وخدامين وكان يعني كنكوتيزيو بحالنا بحال كاع الناس، يعني من حقنا ناخذ حتى حنا اوراق. ماشي شي حاجه مستحيله، لان ماشي اوراق هما الحياه، ولكن كيساعدوا في بزاف الحوايج باش حقوقنا حتى حنايا ما يتكلاوش، باش ما نستغلوش من طرف المستخدمين، باش كيعاونونا في بزاف الحوايج. يعني انا النداء ديالي لي سيتويان تفاعلوا معنا باش الصوت ديالنا يوصل للرؤساء الدوله، الناس اللي مكلفين بلي زيترونجي لي سون بابيي اون فيت. ولان ملي ما كانش الراي ديال لي سيتويان راه بيان سور ما غاديش يكون واحد هما اللي عندهم واحد الثقل باش غادي يدفعوا الدوله تاخذ قرار بالنسبه لينا حنايا.